دايرين لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحه؟ كنتمنى انه هذا الفيديو يلقاكم باحسن الاحوال يا ربي. اليوم الكبيدات ديالي غادي نشارك معاكم المسمن ديال الفراح. شكون البنات اللي ما عجبش عليه المسمن؟ المهم البنات، هنا درت ال force ودرت الفينو ودرت شوية الملح. كنتمنى البنات انكم تكملوا الفيديو حتى الاخر، غادي يعجبكم ان شاء الله. ايوا البنات، كنتمنى انه هذا الشهر يدخل عليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله. رمضان قريب يا اختي، زوين رمضان والله، في بزاف ديال الحوايج زوينة. كنتمنى انه يدخل عليكم كاملين بالصحة والسلامة ان شاء الله. ايوا البنات، هنايا جمعت العجينة، ما قويتش ليها البنات الماء في الاول، غير جمعتها. دابا عاد غادي ندلكها. خاصها البنات تخلوها قاصحة باش تجيكم زوينة وتحكموا فيها في سميتو في التسمان، وفي ما ترخيوهاش بزاف حيت دغيا كترخى. كانت جارية في الاول، ملي كتبداو تسمنوا دغيا كترخى. ايوا من كلشي كما البنات عطيتها الكف نيت، ولات كطرطق. ايوا نغطوها البنات، بارك عليها نغطوها ونمشي نوريكم الجريدة ديالنا البنات. شوفوا تبارك الله البنات، جريدتنا ولات مزويناتها، الفول تبارك الله ولا كبير، مشى تبارك الله ونور، ما نقولش لكم ولات مزوينات. هو اللي كنت زرعت معاكم في داك الفيديو شحال هذاك الدرشو كنا زرعناه، ولكن البنات مع الشتا تبارك الله راه دغيا كيكبر. هنايا البصله باقا شوية، باقا ما كبراتش. ايوا شوفوا البنات، الدنيا ولات غزاله، غير شي ديال شي كويس ديال اتاي فيها الطبيعة الزوينة. شوفوا جلبانه حتى هي البنات ولات مزوينات، حتى هي نورات. عرفتي ما نقولش لكم تبارك الله كلشي على الماء، الا كان الماء راه كاين كلشي، ما كاينش الماء، الا ما كانش الماء ما كاين حتى حاجة، الماء هو كلشي. هنا البنات القزبر حتى هو تبارك الله شوفوا ناض، ما كناش معولين عليه غينوض، ولكن تبارك الله ناض. يا اختي الواحد هو اللي يزرع حاجة bio حداه بلا دواء بلا والو. العروبية هي هادي، الواحد ضروري يزرع شوية الخضرة ويزرع باش يتلاهى وكل شيء. هنا البنات هادي تومة حتى هي زارعينها، وزارعين حداه النعناع، ولكن النعناع باقي ما ناضش، يلا بدا كيفنن. تبارك الله الفول قداش ولا. ايوا نرجعوا للبنات المسمن نشوفوه اش داير. البنات مسمن ترخاف تبارك الله. دابا غتجي عدوستي هي اللي قلت لها اليوم دير لينا المسمن، الله يخليها ليا ويعطيها صحيحتها. عارفوا المسمن تبارك الله ديال الناس الكبار، ما نقولش لكم ما كاينش اللي غيقدر يدير بحالو. ايوا بنات زبيده بليه وشوية الزيت، غديرهم كبار، غدير لينا ديال الفراح. يا اختي والله يديهم فيها البنه وفيها الله البركة تبارك الله، الله يخليهم لينا يا ربي. حنا تبارك الله ما كنديروش كمية قليله، ضروري كنديرو كمية كبيرة حيت العائلة كبيرة تبارك الله، الله يخليهم ديما مجموعين. شوف تبارك الله شحال ديال المسمن. غنديروا البنات الملوي كله الطريقة ديالو كيفاش كيديروا. المهم ها عدوستي كيفاش كديروا، حتى حنا دينا عليها ولينا كنديروا بحالها. شوفوا البنات تبارك الله دغيا كتجمعوا، دغيا كياخدش ليها الوقت بزاف. شو تبارك الله الملويه قداش. ايوا بالمناسبة البنات كنرحب بالبنات جداد في القناة. ايوا نتوما كنقول لكم البنات مرحبا بكم، القدام والجداد. كنتمنى اللي ما مشاركش معنا في القناة انه يفعل الجرس ويشترك معنا باش يبقى يوصلوا كل جديد البنات. يا اختي المسمن بالزبده البلدية ما نقولش لكم يا البنات كيفاش كيجي اختي، غير هذيك الريحة ديالها شي حاجة اخرى زعما والله. كنطلبوا من كانت شي وحده كتوحم تسمح لينا. ايوا هنا جيت انايا بديت كندير مع الميمه، جات مرت لوسي هي اللي صورات ليا. ايوا انا درت مع الميمه الباروك، انا سمنت معاها ايوا باش نتعاونوا دغيا دغيا نحيدوه. واخا باقا ما محترفاش، كلشي على الميمه كلشي على عدوستي تبارك الله، هي اللي قاضيه. الميمه كدير جوج ولا ثلاثة وانا باقا في وحده. شوفوا البنات شحال دارت، شوفوا تبارك الله غير اللويه كيفاش كتجي. المهم البنات هنايا شعلت العافية، ايوا سخن الفراح ورميت المسمن الاولى. كيطيب على خاطره البنات وكيجي تبارك الله محمر وكيجي زوين مقرمل. شوفوا الكبيدات ديولي، شوفوا مزويناتو. كيشهي البنات والله الا كيشهي. شوفوا تبارك الله محلول، سايرة مرت لوسي كتوريكم بالمسمن كيفاش جا، عرفتي مرق تبارك الله من الداخل. ايوا جبنا الطبق غادي نديرو فيه، بدينا حنا كنطيبو. المهم كتسمن باش ما يترخفش كامل مرة واحدة، ها اللي سمناها نطيبوها. ايوا الكبيدات ديولي هذا هو المسمن ملي كملناه. كنتمنى انه يعجبكم مع بريد الاتاي بالشيبه. كنتمنى البنات انه يعجبكم هذا الفيديو، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله ومع نهار جديد. كنتمنى البنات ما تنساونيش من ال like ديالكم وشي كومونتيرات زوينين بحالكم، ونتلاقاو في فيديو جديد. bye bye.